كل يحمل من اسمه نصيبا، أو هكذا يقال. وحدها موتيلوكايا كانت من القلائل التي شذذن عن تلك القاعدة. والدها البسيط اختار أن يطلق عليها اسم موتيلو، تلك الصفة التي تعني في اللغة التركية سعيدة. إنها موتيلو كايا، حسناء شرقية. قدر لها أن تعيش 19 سنة فقط في هذا العالم، لتنتهي ال19 سنة برصاصة تصيبها في الرأس من حبيبها السابق أثناء تواجدها في بيتها وتناولها الطعام مع أسرتها. لم تكن حياة كايا سوى حياة بائسة لفتاة كردية تعيش في أسرة فقيرة في مدينة ديار بكر جنوب شرق تركيا، والمدينة المعروفة بانتشار جرائم الشرف فيها وتزمت أهلها، علاوة على الاضطهاد بمختلف أشكاله والذي تعاني منه نساء المدينة كالكثير غيرها من مدن تركيا. تغير مصير الحسناء الكردية الصغيرة في غمضة عين حين اختارتها النجمة التركية الشهيرة سيبال جان من بين العديد من الشباب لتشارك موتيلو في برنامج اكتشاف المواهب صوتك حلو، لتبهر الجميع بصوتها العذب وشعرها الحريري الطويل للغاية الذي يصل إلى رجليها، والذي لفت الأنظار كثيرا حتى عرفت بالفتاة ذات الشعر الطويل. دي موتيلو كايا. هنشوف برضو فيديو ليها بأحدث ظهور من حوالي يومين كده. ادي هنا شعرها الطويل واصل لغاية رجليها، عرفت بأنها الفتاة ذات الشعر الطويل. وهنا مع سيبال جان اللي هي مكتشفتها، اكتشفتها من بين الكثيرين. دي سيبال جان في شبابها، طبعا جميلة زي موتيلو كايا. دي سيبال جان. ذهبت سيبال جان إلى مدينة ديار بكر التركية لتعود وفي يدها السمراء الكردية موتيلو كايا، وتعلن النجمة سيبال جان تبنيها لهذه الشابة الصغيرة. وبحسب ما ذكرت صحيفة حريت التركية في 16 من أيار، أي قبل حادث إطلاق النار على موتيلو بيومين، الكلام ده حصل في 2015، فإن النجمة سيبال جان ذهبت إلى والدة الفتاة وقالت لها: لقد أصبحت ابنتك عائدة إلي، أي بقت ابنتي، إنها حقا تمتلك إمكانيات عالية. في أول يوم استمعت إليها قلت لنفسي هذه هي ما أريد، سأفعل كل ما بوسعي كي أقدم لها كل الدعم. ومنذ طلتها الأولى على الشاشات أثارت فضول الجميع لاكتشاف من تكون هذه الملاك الصغيرة. عاشت موتيلو كايا حياة بائسة، حيث كانت تعمل بائعة للشاي في إحدى المدارس الابتدائية قبيل عثور سيبال جان عليها. بالرغم من تفوقها الدراسي، فلم تستطع كايا دخول الجامعة بسبب ظروف عائلتها المادية، لذلك لم تستكمل دراستها. وتعيش موتيلو ووالديها في غرفة واحدة صغيرة ببيت قديم، بينما يعيش أشقائها الثمانية عند شقيقتها الكبرى المتزوجة. ده حالها في 2015 قبل ما سيبال جان تكتشفها، حين تلقت كايا عرض من النجمة سيبال جان كي تجعل منها نجمة شهيرة. وقبل السفر معها إلى اسطنبول قالت لها بحزن طبقا لتصريحات سيبال جان فيما بعد، قالت لها: ما عنديش ملابس ولا حذاء. وبتفاصيل قصتها تلك التي رويت على الشاشات استطاعت كايا أن تبكي المتابعين بعمق. ظنت حينها أنها ستطوي منذ ذلك اليوم وصاعدا صفحة الأيام التعيسة في حياتها، لتبدأ رحلتها للشهرة والنجومية وتحقيق حلمها بأن تصبح مطربة شهيرة كسيبال جان. ولم تكن موتيلو كايا ولا محبيها يعلمون حينها أن يومين فقط يفصلانها
عن بكاء وألم فاق أضعاف ما شعروا به على تلك الفتاة المسكينة حين علموا ماضيها الذي أصبح مستقبلها أشد تعاسة منه. تعرضت موتيلوكايا في 19 من آيار إلى محاولة اغتيال، حيث تم إطلاق النار على رأسها من قبل مجهولين في بيتها وأثناء تناولها الطعام، بينما نقلت على الفور إلى المستشفى ودخلت في غيبوبة، إلا أن الأطباء كانوا فاقدين الأمل في نجاتها ساعتها. ودي هنا أطلقوا النار من الشرف من النافذة بتاعت غرفتها أو بتاعت صالة الطعام اللي كانت قاعدة فيها بتاكل فيها مع أهلها. ودي هنا صورتها وهي في برنامج أصحاب المواهب. وقد تمكنت قوات الأمن التركية من القبض على 3 مشتبهين، ولكن سرعان ما تم الإفراج عن 2 منهم، ليبقى المتهم الثالث والوحيد البالغ من العمر 26 سنة، والذي تبين أنه كان على علاقة عاطفية من عام ونصف بموتيلو. وطبعا أنكر الشاب في الأول إفادته التهمة المنسوبة إليه. لقد ذهبت إلى الشارع لكنني لم أطلق النار. كيف لي أن أطلق عليها النار؟ أنا بحبها، ولكن حدث بيننا بعض الخلافات وتناقشنا. لقد أرادت من قبل الاشتراك في برنامج صوت تركيا وأنا لم أعطيها الإذن، وهي أطاعتني وقالت لي إنها لن تذهب. وقد أدانت محكمة إرغاني بمحافظة ديار بكر الرجل عن طريق إطلاق الرصاص على نافذة منزلها. ولم ينكر المتهم واقعة إطلاق النار، إلا أنه قال بأنه أطلق النار بصورة عشوائية من خلال النافذة بعدما كان غاضبا من إهانة الفتاة له كما قال ساعتها، وأصر على أن إصابتها جاءت بشكل غير مقصود، إلا أن المدعين ردوا بأنه لم يستطع تقبل النجاح الذي حققته موتيلوكايا في برنامج المواهب، وأنه قام بإطلاق 4 رصاصات نحو منزلها بنية قتلها. وكانت قد تلقت كايا سابقا تهديدات بالقتل في حال ظهورها في البرنامج، وقضت شهرا كاملا في غيبوبة، وقالت بعد كده إن هم 5 شهور قبل أن تنتقل بعد ذلك لكرسي متحرك. وبأحدث ظهور في 13 يوليو 2021 كتبت موتيلوكايا على انستجرام: في الشهر الخامس خرجت من العناية المركزة، كنت أنظر حولي وأبتسم، قلت إذا كنت ما زلت أتنفس فهناك أمل، لم أتخلى أبدا عن كفاحي مهما حاولوا ترهيبهم، وقفت بشكل مستقيم ونظرت إلى السماء. دي آخر صورة نشرتها على حسابها على انستجرام في 13 يوليو 2021، طبعا قبل وبعد. وده فيديو لموتيلوكايا من حوالي أسبوع وهي مش قادرة تمشي، طبعا بل تمشي بالعافية. الحادثة كانت في 2015 واحنا دلوقتي في 2021، يعني 6 سنين بتعاني عشان توصل بس للحركة البطيئة بتاعتها ديت. على جانب آخر فقد اجتاحت مواقع التواصل الاجتماعي موجة من الغضب الشديد امتدت إلى خارج تركيا، منددة بالجرائم الممنهجة التي ترتكب ضد النساء في الفترة الأخيرة في تركيا، والتي فاقت كل الحدود، مطالبين بوقف العنف ضد المرأة. بينما انتشرت جملة تداولها مئات الآلاف من الأتراك بالكثير من الأسف تقول في معناها: أن تكوني امرأة في تركيا أمر صعب، وأن تكوني امرأة سعيدة أمر أصعب. يذكر أن تركيا تشهد في الفترة الأخيرة زيادة ملحوظة في جرائم العنف ضد المرأة، والتي صاحبها ازدياد عدد الأصوات المحتجة على حكم الإسلاميين في تركيا ومحاولة ربطه بما يحدث من اضطهاد للنساء، ولا سيما وإن كانوا أكراد
على حد قول الكثيرين. من خلال الهاشتاج الذي دشنه الأتراك وشارك به مئات الآلاف من داخل تركيا وخارجها، والذي حمل اسم موتيلو كاي. لو أعجبكم الفيديو ياريت تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد، وشاركونا بالتعليقات. وشكرا لكل المحبين والمتابعين والمشاهدين، شكرا لكم.